السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ مزيان. شوف، المهم الدراري، انا كنقدم الاعتذار ديالي. انا غلطت في سورة الفلق، ماشي تعمدت باش نحرف كتاب الله ولا باش نستهزئ بداك الكلام ديال الله. انا لا، انا غير غلطت وفي stream و6 سوايع وانا مستريمي زبقت لي ديك الكلمه. انا ماشي كان زعما القصد ديالي هو نقول ديك الكلمه، ولكن انا غير غلطت وصافي. ودابا طلعوا بزاف ديال les pages اللي كانوا كيتسناوني، وبزاف ديال الناس كيتسناوني غير نطيح ويوقع لي بحال هذا ال plan باش هما يبقاو يبارطاجيو ويطيحوني. انا كنقول لكم بانني غلطت وكنعتذر من جميع المغاربه، وانا راه ما كنديرش زعما داك الشيء ديال نقص من دين ديال الاسلام. انا مسلم وكبرت وسط عائلة مسلمه، وكنعتذر مرة اخرى الدراري وسمحوا لي بزاف.